السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفوا لا بارتي دو، نكملوا الدرس ديال لي زونغل سومبلابل، المثلثات المتشابهة. باش كنقولوا واحد المثلث، واحد جوج ديال المثلثات متشابهة، كاين ثلاثة الحالات. كاين الحالة الأولى، الحالة الثانية، الحالة الثالثة. غنبداو بالحالة الأولى. لاحظوا، الحالة الأولى هي ملي تيكونوا عندي جوج ديال الزوايا متساويين، كيكون عندي جوج مثلثات وعندنا زاوية في هاد المثلث كتساوي زاوية في المثلث الثاني، وعندنا زاوية ثانية في المثلث كتساوي زاوية ثانية في المثلث الثاني. متفقين؟ Alors, si deux angles d'un triangle ont même mesure que deux angles d'un autre triangle, alors les triangles sont semblables. مزيان، غادي الزاوية A BAC، الزاوية BAC كتساوي الزاوية FEG. هادو جوج زوايا هاهما درناهم بلا كولور جون، لوناهم باللون الأصفر. وعندنا الزاوية التانية CBA، هاد الزاوية CBA كتساوي GFE. هاد الزاوية كتساوي هاد الزاوية. الوغ توفر لينا الشرط الأولاني، هاد الزوايا متساويين هادي وهادي. الشرط الثاني، هاد الزاوية بي وهادي متساويين. الوغ هنا ممكن نقولو بلي الزوايا، بلي تريونغل، هاد لي تريونغل A B C et E F G sont semblables. هادي الحالة الأولى. غنجيو دوزيام كا، الحالة الثانية. الحالة الثانية فاش تيكون عندي شي مثلث فيه زاوية كتساوي زاوية في المثلث الثاني. باغ اكزومبل هاد المثلث A B C مع المثلث E F G. متفقين؟ عندنا جوج زوايا متساوية BAC كتساوي الزاوية FEG، كتساوي الزاوية FEG. والشرط الثاني، شنو هو الشرط الثاني؟ الشرط الثاني هو يكون عندي هاد الأضلع هاد الأضلع اللي كتكون منهم الزاوية، هاد الضلع، لاحظ كتكون منه الزاوية مثلا AB بتناسب ليا الضلع BA، متناسب ليا مع الضلع اللي كيكون ليا نفس الزاوية المتساوية. متفقين؟ دابا هادي هي الزاوية المتساوية، وهاد الضلع اللي كيكون ليا الزاوية يكون متناسب بروبورسيونيل. متفقين؟ متناسب مع الضلع الزاوية في المثلث الآخر. متفقين؟ عاوتاني هنايا الضلع الثاني اللي كيكون ليه الزاوية متناسب مع الضلع الثاني ديال الزاوية اللي كتقايس لينا الزاوية في المثلث الأول. متفقين؟ دابا عندنا الزاوية كيكونوها جوج ديال الأضلاع. الضلع الأول متناسب مع الضلع EF، والضلع الثاني AC متناسب ليا مع الضلع EG. اش كنديرو لهم؟ كنديرو واحد لو رابور. هاد الضلع BA كنديرو BA على الضلع الثاني على FE، ثم الضلع الآخر AC مقسوم على الضلع في الزاوية في المثلث الآخر، في الزاوية المتقايسة مع الزاوية الأولى EG. متفقين؟ بحال قلتي هنايا الأضلع ديال الزاوية الأولى BA و AC مقسوم على EF هنايا EG. متفقين؟ الوغ كنقولو بلي الآن كنقولو بلي لي تريونغل ABC et EFG sont semblables. غنشوفو الحالة الثالثة، لو تخوازيام كا. عندنا واحد المثلث ABC ومثلث EFG. هنايا si les longueurs des côtés d'un triangle sont proportionnelles aux longueurs des côtés d'un autre triangle, alors les triangles sont semblables. شنو بغاو يقولوا لينا هنا؟ بلي الا كان عندي جوج ديال المثلثات الاضلاع ديالهم متناسبين
متفقين؟ الأضلاع ديالهم متناسبين. إلا عطاونا مثلا الغابور بحال عطاونا هنايا بي أ، الضلع بي أ، لاحظوا بي أ على اف او، ها هي بي أ، الضلع بي أ، وهو الضلع اف او. قسمنا الضلع بي أ على اف او وخرج كيساوي أ سي. لاحظ أ سي متناسب مع أو جي، أ سي هنا متناسب مع أو جي، متناسب أ سي على أو جي كيساوي لينا بي سي، بي سي على اف جي، بي سي على اف جي. إلا خرج هاد الرابور بي أ على اف او كيساوينا أ سي على أو جي كيساوي بي سي على اف جي، فكنقولو بلي لي تريونغل أ بي سي et أو اف جي سون سومبلابل. علاش؟ حيت هادو بروبورسيونيل. دابا هاد الضلع إلا قسمنا أ بي على اف او غتساوي لينا أ سي على أو جي غيساوي لنا بي سي، بي سي على اف جي. متفقين؟ لاحظوا هنايا بي أ، بي أ و أ سي، أ سي و بي سي، بي سي هادو كاملين اللي في البسط أضلوع ديال المثلث الأول، ثم كنقسموه على الأضلاع المتناسبة ديال المثلث الثاني. لاحظوا اف او، اف او، او جي، او جي، اف جي، اف جي. الأضلاع المتناسبة ديال المثلث كنقسموهم على الأضلاع اللي كتناسبنا في المثلث الثاني، وفي الأخير كنقولو بلي لي تريونغل سون سومبلابل. غادي نشوفو واحد ليكزامبل باش نثبتو المعلومة. عندنا ان اكزامبل démontrer que les triangles AFC AF AFC et DRU et DRU sont semblables. باش نبينو بلي هاد لي تريونغل سون سومبلابل غنستعملو عندنا هنايا تخوازيام كا، الحالة الثالثة. غنشوفو هادو واش بروبورسيونيل، غنثبتو بلي بروبورسيونيل. كيفاش غنثبتو بلي بروبورسيونيل؟ هنا باش غنبداو غادي نرتبو الأضلاع من الصغير حتى الكبير. كل مثلث أ اف سي رتبوا الأضلاع ديالو، دي ار او رتبوا الأضلاع ديالو من الصغير حتى الكبير. عندنا لو تريونغل أ اف سي، هنا نرتبو ديال أ اف سي وهنا نرتبو ديال لو تريونغل دي ار او. باش غنبداو هنا أصغر ضلع هو اف سي. اف سي شحال كتساوي؟ اف سي كتساوي هنا 3. شنو تابع اف سي؟ تابع ا اف، ا اف كيساوي هنا 5 ثم ا سي كيساوي 7. غنرتبوهم باش نشوفو داك التناسب بين الأضلاع، باش الصغير نقسمو على الصغير. وغادي غندوزو دي ار او، فين هو أصغر ضلع هو دي ار 1.8. شنو تابعو؟ دي او، تابعو دي او 3، دي او 3 تابعو ار او، ار او 4.2، ار او 4.2. دابا اش غنديرو؟ غنديرو هاد لو رابور، تابعو معايا. غنديرو 3 ديال خطوط الكسر. متفقين؟ شنو غنقسمو؟ غنبداو قلنا الصغير، الضلع الصغير في هاد المثلث شنو هو اف سي. الوغ غنقسمو اف سي على باردون هنايا ما غاديش نديرو باردون، هنا غادي نحسبو بعدا. عاد نشوف اف سي على دي ار، اف سي نقسمو على دي ار. اف سي هي 3 و دي ار هي 1.8. متفقين؟ 3 على 1.8 إلا حسبناها غنلقاوها هي 1.66. متفقين؟ ثم غادي نحسبو لو رابور الثاني ا اف على دي اي، ا اف على دي اي. داكشي علاش قلنا التناسب كنقسمو الصغير كاع على الصغير،
المتوسط على المتوسط، الكبير على الكبير. متفقين؟ اف على دي، نعوضو اف هي 5 والدي هي 3. 5 على 3 هي 1.66. غادي نحسبو دابا أسي على ار يو. أسي على ار يو شحال كتساوي؟ 7 على 4.2. إذا حسبنا نلقاو هي 1.66. الوغ شنو كنستنتجو هنا؟ 1.66 1.66 1.66. الوغ تحقق لينا هاد لو غابور، تحقق لينا. الوغ اش غندير؟ الوغ اف سي على دي ار كتساوي لينا شنو؟ كتساوي اف على دي اي كتساوي لينا سي على ار يو. كلشي كيساوي 1.66. هنا شنو غادي نقول؟ غادي نقولو بلي لي رابور عندنا لي 3 رابور. لي 3 رابور هاد لي 3 رابور لي 3 رابور 3 رابور دو لونغور ديال الأطوال ديال الأضلاع سون كي دايرين؟ سون إيكو. sont égaux. Donc les triangles, donc نكتبوها تري هنايا، les triangles AFC, le triangle AFC et DRU شنو؟ sont semblables. D'accord. Alors كنتمنى تكونوا فهمتوا جيدا لا بارتي 2. نتلاقاو باش نزيدو نثبتوا المعارف ديالنا ضروري من لي زيكزارسيس باش نطبقوا كل كا نشوفوا واحد المثال فيها. متفقين؟ الوغ كنتمنى تكونوا فهمتوا. الى اللقاء.